شوف شوف الاولى. يلا. ندورو message للشعب الجزائري، خاصة الشباب، ما نعرف l'avenir تاع الجزائر. هذا إنسان يحمي روحه، كي تحمي روحك تحمي عائلتك. لازم نكونوا واعيين فيها، لازم c'est obligé كيما قال، c'est obligation نديرو ال vaccin هذا باه نبروتيجيو روحنا. نقول كلمة للشعب الجزائري والشبيبه، نقول لهم التلقيح واجب ضروري ضروري في هذه الاونة الاخيرة ضروري.